شاء الله غادي يصدق. غير تبعوا هاد، هانتوما جبت لكم كاع وحده من التحت، هانتوما كيفاش دايرة هاد الروتين ان شاء الله. المهم ها هو الطويجن كيفاش كتشوفوا. المهم انا خليت فيه شوية ديال المريقه باش نلقاو هكا فيهاش نغمسو. وهذيك البنات راه هي الكيكه، راكم شفتوها كيفاش جات. وهنا تبارك الله ها هو البغرير. وهنا درت واحد salade fruits وكنجمع فينا كاع الفواكه كاملين، البطيخ وكلشي، ليمون، ال mangue، المشماش، اي فاكهه، البوعويد، اي حاجة كانت كنجمعها فيها. ما هي كندير لها شوية ديال القرفه وشوية من الزهر وصافي تنحطها. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال يا رب، وتقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام، اللهم يا رب تقبل منا هاد، ربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال ان شاء الله الرحمن الرحيم. وتنقول لكم البنات الى من هنا الفيديو قادم، تنخليكم على خير.